الحرمين وحماة الحرمين. نحن جميعا واحدون، نحن جميعا واحدون، من فيض الحرم ومن نور المدينة، تركيا والسعودية وباكستان. نحن جميعا واحدون، نحن جميعا واحدون، كل جند في أرض باكستان شاهد منير على عشق الحرم. اسم محمد في دمنا ساكن، وفي القلب صداه، وعلى الشفتين شهادتنا. تركيا والسعودية وباكستان، رابطة واحدة ونسب واحد، قبلتنا واحدة والقرآن واحد، وسماء الدين المنيرة واحدة. من الرياض إلى إسلام أبد، ومن مكة إلى اسطنبول، متى ما ذكر الحرم ستخفق أنفاس الأمة. عندما يحين وقت الوفاء سيقول قائد جنود الأمة لبيك. خدام الحرمين وحماة الحرمين، نحن جميعا واحدون، نحن جميعا واحدون، عزة الأمة وقوة الدين. نحن منارة السلام المضيئة، لنهدم كل جدار من جدران الكراهية، ولنزرع حدائق المحبة، ورافعين راية وحدة الأمة، ننشر النور في أرجاء العالم. يا خدام الحرمين لكم السلام، ولكم رسالة جنود الله. إله واحد ورسول واحد لنا، وقلب واحد يخفق في صدورنا. تعالوا نعقد معا عهدا أن نبقى متحدين في سبيل الحق. عصيم منير وأرض وغان ومحمد بن سلمان، معا يجسدون مجد الأمة وشرفها خدام الحرمين وحماة الحرم.